المهم اليوم ما كاين هاد التبندير. عقلتوا اش قلت لكم غادي يبدا التبندير. دخلوا الفيديو ديالي القدام وتشوفوا الفكرة اللي كنت قلت لكم، وها هي دابا غادية فيها المغرب. قلت لكم غيبدا التبندير، راه غيبدا التبندير. سالينا كاع اللي بغى وساخي بروحو، بسم الله يقرب لجهة سماره، انتهى الكلام. حيت المغرب قلنا لكم باللي قالب تما ضربتي سماره، سجل عليك، ماركا عليك داكشي المجلس الامن. دابا ما عمرك باقي غادي تضرب ولا شوف داك الهبال ديالك غير نساه. لانه علاش؟ حنا في الشبكة قيدنا داكشي اللي غنقيدو، دابا اجي نتحاسبو. اذا انا دائما ما تنقولها لكم، الناس كيستغلوكم عباد الله، الناس كيضربوا على مصالح ديالهم، ياك هما عايشين وانت كتمشي كتضحي براسك. المجد والخلود، وسير خلد دابا انت الى جهنم بئس المصير. يعني شحال من واحد مات في البوليزاريو، شحال من واحد، راه الالاف اصاحبي، راه غالي ما عرفتي شحال صيفطو. ولكن هل تغير شيء؟ ما تغير والو، لانكم انتم ما عندكمش عقول، ما تتفهموش، راه ما تتفهموش. انتم بحيرة والمغرب بحر، راه هذا هو المفهوم. راه المغرب دولة عباد الله، علاش شنو هي دولة؟ راه كيدخل الاسلحة، كيصنع الاسلحة، راه دولة. نتوما لا، راه الا ما عطاتكمش الجزائر شي بوطه راه ما عندكم مناش غتجيكم. اذا نتوما كتجاهدوا مع الجبل. واش دابا نتوما بعقلكم ولا ماشي بعقلكم؟ ما فهمتش. ساخيين بحياتكم، داكشي اللي بغينا. لانه علاش حنا كنهاجم ديما الشرع، وسير فيما عجبك جري، سير اسيدي الامريكان، سير فيما عجبك جري طوالك، ما غتصور من عندنا والو. لذلك راه نتوما كتنتحروا حتى شرعا، راه مجرد نتوما راه كتنتحروا. واش ما تتفهموش؟ راه حتى بينكم وبين اللي خلقكم، بين الله سبحانه وتعالى، راه ربي قالها ولا تلقوا بايديكم الى التهلكة. راه التهلكة الشريف، انت عارف راسك اصاحبي، واحد الارض غادي غتمشي اصاحبي، غادي غيقصفوك. اذا انت كتقلب على الصداع. تحياتي للجميع.